اليوم الدنيا باردة. لك اي والله باردة، خلينا نشوف كل شي. شوف شوف هذا ابو الشلغم، يابا شقد مشتهي، تعال ناكل يمه. اي والله خوش فكرة، يلا خلينا نتوكل. السلام عليكم عمي، فد كاستين شلغم رحمة لأهلك. فضلوا هاي الطبقين، اكلوا بالعافية. فالفول خليها علي هالمرة. عادي، فد يوم شايفني انا دافع؟ مو ادري يا حفته. هاك حجي، هاي لك الماعونين. يا الف يا بطيخ، عيني الماعون ب5. شنو تشاقة؟ قبل مشترين كبة من العريشة. حجي على بختك، هو الماعون ب500، حتى مو محل هو وسطية وغالي، يعني ماكو حتى ايجار تدفع. احنا بالمنصورة هسه، فكل شي غالي، واسمع، تدفع لو خلي الشباب يكسروك هسه. لا حجي، حدفع، هاك هاي 10,000 دينار. فالفول من كل عقلك حتدفع؟ دعم الله، اطفر اطفر، اعطيته فلوس ما جاها المكتوب عليها باطل. والله ذكي صاير تفكر. الحقوهم حرامية.